السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة cuisine اسماء. جبت لكم اليوم مقيله بالسيبيه والكروفيت والبيض البلدي، كتجي لذيذة. نخليكم مع المقادير وكمية التحضير وطريقه التحضير. عندنا السيبيه والكروفيت، جوج فصوص ديال الثوم، صلصه حارة، 3 البيضات بلديين، نص عصير نص حامضه العصير ديالها، زيت البلدية. كما كتشوفوا عصره الحامض وثلاثة الفصوص ديال الثوم ولا جوج، الصلصه الحارة ملعقة تكون كبيرة، زويته بلديه، مقدار جوج معالق يكونوا كبار. في التوابل عندنا القزبر ومعدنوس، شوية ديال السكنجبير، شوية البزار، معلقه كبيرة ديال الكمون، وملعقه ما عمرش ديال التحميره. كنديروا المكونات نمزجوهم مزيان، السيبيا والكروفيت كنمزجوهم مع دوك التوابل اللي درنا في المقيله، كنمزجوهم مزيان، كنحركو مزيان حتى يتلبس لينا بالمكونات، وكنديروها فوق البوطه، كنخليوهم يتشحروا مزيان وتنجهدوا عليهم البوطه باش ما يطلقوش لينا الماء. هاد المقيله كتجي لذيذة وفي نفس الوقت كتجي سهلة، المكونات ديالها ساهلين. كنبقاو نحركو حتى تتشرب، كتعلك مزيان. وكنديروا البيض. السر ديال هاد المقيله هو البيض، كيجي فيها زوين. كنزينوها بطريفات ديال الحامض والقزبر ومعدنوس، وبالصحه والراحة كتجي زوينة. كنتمنىكم تجربوها، كتجي لذيذة ومعلكه. كنتمنىكم تجربوها. يلا بسلامه.